خالد الغندور يستقيل من قناة نادي الزمالك، والكل يا جماعة بدأ ينط من المركب. مفيش لسه حالا دلوقتي بتفرج على قناة الزمالك لقيت بيقول لك خالد الغندور بيقول لي ايه بقى يا جماعة، انا اصلا عقدي منتهي من شهر 11، فانا كنت قاعد الشهرين دول كده ايه حبا في نادي الزمالك. هو انت ايه مفتكر، هو انت كده ايه حبيت في نادي الزمالك دلوقتي؟ يعني حبا في نادي الزمالك لحد النهارده بس يعني، وبكره مثلا مفيش حبا في نادي الزمالك؟ كله بينط من المركب يا جماعه، ولسه الاستقالات جايه. هو انت دلوقتي افتكرت بس يا خالد الغندور حبا في نادي الزمالك، ولا لما انت لقيت الدنيا كلها قايمه على نادي الزمالك وعلى مرتضى منصور ولقيت المركب بتغرق فرحت اول واحد نطت من المغرب واستغليت ان ما احنا كلنا عارفين، مصر كلها عارفه ان عقدك منتهي في شهر 11؟ ولا عشان في حوارات مع مرتضى منصور، عامل حوارات مع كلاتنبرج وشويه، وحوارات مع رئيس وفاق سطيف وشويه مع الاعلاميين وخارب الدنيا مع الناس كلها، واخيرا وليس اخرا تاني، واخيرا وليس اخرا لان مرتضى مش هيبطل الا ايه البيان اللي اصدره اتحاد الكوره، البيان اللي نزل اللي هو بعدم قيد لاعبي نادي الزمالك لانتهاء فتره القيد وعدم سداد نادي الزمالك ايه المديونات اللي عليه. شفتوا يا جماعه؟ ادي هي الناس اللي نطت من المركب، ادي هزازين الرؤوس اللي بينطوا من المركب. اصبروا، اولهم مين؟ خالد الغندور المعلم الكبير اللي كان شاغلنا بقيله كام وانا والزمالك ويا حبي والكابتن التاريخي، والواحد هيعيط من كتر الحنيه. اهو اول واحد نط من المركب. يا راجل انا عايز اقول لك حاجه، ده انت لو كنت ناوي، لو انت فعلا بتحب نادي الزمالك وكنت ناوي ان انت تمشي حتى من زمان، مقرر من زمان انك تمشي، المفروض ما تمشيش في الظروف المفروض اللي الزمالك فيها. لو انت مؤيد حقيقي من جواك وحاسس ان انت مؤيد، هنفترض انك مصدق ومؤيد حقيقي لمرتضى منصور، لكن انت من جواك رافض اللي بيعمله مرتضى منصور ومش مؤيده، واستنيت اللحظه، لان مش الزمالك اللي بيقع، ده مرتضى منصور اللي بيقع، خد بالكم من دي، واستنيت اللحظه اللي هيقع فيها مرتضى منصور عشان ما اتاخدش في الرجلين، هوب رحت نطت من المركب. ولا انت واحنا، هو انت فاكر ما احنا مش هننسى لك كميه اللي كنت بتقوله لنا من ساعه ما مسك مرتضى منصور ورجع ومن قبل ما يمشي وكان ماسك؟ مش هننسى اللي انت قلته يا معلم، ومش هننسى التضليل والكذب وكل حاجه انت قلتها. ولا انت حسيت انك هتتاخد في الرجلين فهوب يلا بينا واستنوا الاستقالات جايه والبيع جايه والنط من المركب جاي؟ فانت يا معلم لو كنت اصلا بتقول حبا في الزمالك المفروض كنت تستنى لو انت داعم حقيقي لمرتضى، بس انت اصلا من جواك رافض اللي بيعمله مرتضى وعارف انه غلط وعارف انها تتكربع عليكم وعلى دماغكم، وده اللي حصل. لسه يا جماعه، لسه القادم واحنا هنتابعكم بالجديد يا جماعه، وهنقول لكم كل الاخبار ايه الجديده اللي نازله.